سلام أبا كل كرنعة عالم تركبوا تخطاتلت مدبنا زيناتات زعلت حزنا لكم قريبنا لنا فلما أرأست زيناك نسمعكم وعلي بريتريا بقلت زفرز زلو منيوم مملاس تمزابلت وقنات موحاس قزاتا ومريت تقراي زفتسن بوعلي بريتريا طرحن طرحيو تقراي دلايت سلام برص احتاريت كوينات كم زي كونت المقلاص قبائي حزبا وركبات تقراي مستفلالي أكلات دبلوماسيا وركبات يكايد كم زلو قليزهم أبي أحمد مس إرترا مسألة ومخنيات أبايتو أتهاجر تزارب له منيستر زينة إرترا يمانا قبر مسكال دما أب تويتر قصو نزل زربا أبي أحمد ملسي هيبول له نبزر زرام كناس قراكم وعلي بريتريا مس هو حزيكونا مس جنرال صادقان مس جيتاچو ردان أسف أبراهان تدرادي رأيه فري ميلو أبي أحمد بعلي كم زفرسو تمالي أبارلاما مرقاقز يهبولو والكسبات وكيلات حوحاتن منقسة تقرأين زوكلا مخانا انتي رسعه والكسبات نابو أسلاز تحقوفو طرح مسكال أي تدرادركن أي بهالن حوحات بزيسخانا منقد برد مرسان حقا منقسنا خبيرو تخكلين ياقو باي جيرو حقا وبارتكاوون تسويتي قبرا لكبل دما أبي أحمد يوسق أبي شرشاي زور حمشاي عامت زمن سرح كلاي سرع أخيبا بيت مخرط وكلت هزبي كاب أبلات بيت مخرط وكلت هزبي نزتل على حتوتات ملسك زغربة أبي حمد ناتنا دليت أب تقراي توسخو جا يدلن على ما يبلون سلام يزر لنا دمصطية الموتنا يدلن هو حتى بزسخنا من قد برد مرسان حقا منقستنا خبيرو تخكلين ياقو بايا جيرو حقا وبارتكاون تسويتي قبر اللو كبل يقلس بتخلو أقن دما بزح باجت بمداب سارة تقراي زخونا أجنداتات الناجاجها ناب تقراي كم زلوخم زفلات يوم مملاس تمزابلت وقنات نموحاس قزاتا ومريت تقراي زفتصم بوعلي بريتيريا طرح مخانو تقليز اللو نخل التعامل زاكل زنبر الدما وكينات تسابقتاتو بسلام من قد نخفتحو أبريتيريا وعلي سممعت السلام تختميو أتي سلست عامل زوطرة وعلي سلام سممعنات بريتيريا أب متقبار بوغن منكس فيدرال استفلاليو ما مخنيتات بنفتار زاقير كفتصمو مايك علن أبزي قروا واندما نتسممع وعلي بريتيريا نقول بمقداف كاب دليت تمزابلت وقناتن أفلتو حزب قزياو ممحدار تقراين مدار درت أكلاتن وصعي بنايول كسبات دليتن تبقسون بونن كاتمزابلت وقنات نامربوتم نملاس بمانجست فيدرال زقبر زخوني يخون منقصخاص تقبارن تقبالنا تيبلون تباهيلو أبزي حزوان تمزابلت وقنات نحمشت عمتات زاكل أبستقاد داكين دعقيبهم كرمت بزناب حقايد ما بقرن صحين ساقيو نأدد حمامن موتن أبرئس مقلعهم باراويت يبلعو كم زلو قليتو سلازي تمزابلت وقنات أبز خفئن زسكحكحنا براس لزركو بقلتو في معلب نخرخبو ملأ محبر سبع علمن أدرادر تأكلاتن ترام كواتو يقبا إلوم زلاق سلامن حدنتن زرقاقز ملؤ بملؤ وعلي سلام بريتريان تتكبر دامبر بنايول كسبات دلين تنتبقسون كام زي كونا بمجنزاب ملأ محبر سبع علمن أدرادر تأكلاتن نتكبرونت ممعو علي بريتريا قبوك ولحتاق علبون بمهب وحسب بزخون من قديت مزابلت وقنات نامربتهم أم ملاسن قزاتها مريت تقري أم مرقاقاتن قبوك تخرت بمهب حتو تمزابلتن تسدرت وقناتن أب تحتو وررت حالتات زركبو تقارون وحسن أم زرقاقز بسممع وعلي بريتريا رح مخانو ترديم نتاقباراونتو قبؤ كواتو نتصوع زبالة ما بيرو قدات كومينيكيشن تقرايوم تقراي دلايت سلام من برص احتاريت كوينات كم زي كونت المقلاص قبائي حزبا وركبات تقراي مستفلالي أكلات دبلوماسيا وركبات يكايد كم زلو قليز اللهم أبال بردو قبائي حزبا وركبات تقراي زخونو دكتور زرو قبر ليبانوس بمنقول هيك أنن بوليتيكينياتاتن تقارزو فطور نقعات كأرامو تدقاقا من مدرخات كم زردالو قليزهم حصوص فتح مملاس تمزابلتن كالوت الزعبات تقراين زملكتو مس أبي أحمد زتا كم زقبرو زحبرو دكتور زرو قبر ليوانس مس أب حرام ريز اللو عطوغات تقرو مس كاب مريحنة استقللو سلسة جنرالات تقراي مس أبوتات هايمانوت أبوتات أورمو مس كل لامحران كالوت دبلوماسيا وركبات مكيادهم تزاريبهم اللو تساتفتت مدرخ أبزهب وحساب دماء قبائي حزبا وركبات تقراي كابسعون توسنات أكلات وصيون ربحة تقراي السرح اللو أقبا كوغن التحساسي بهم أبي أحمد مسي إرترا متصاليو مخنياتي قلص كرينن دوزرن إرترا انت حقزنا يندلني لا تنازخونا قيح بحر كنت كمينا ترقياتا تحديثنا انتنا بكع منكس إرترا بمبالو شعيو أبقون من قد كم زي اللي استردانا بزو حق دانا زحبانا يوم قدايات اللو كبل دماء مررتو قليزو بتوساخن منكس إرترا زحبرو يبل متحالا لفتت إيتاي تخونو قزكم نابلو معاتزرو نحنا نلمع لنا حابيركم نعبايو كبل دماء مخر مسالي لاقز إدبريلو بتوساخ دماء فاتيخو
ኢልኩም ጸሊኢኩም ቀይሕ ባሕሪ ርስታ ቦታትና ይክብል ይገልጽ ቀይሕ ባሕሪ ሕጋዊ ታሪኻዊ መልክዓ ምድራውን ኢኮኖሚያውን ሕቶ እዩ ኢልና ኢና ንኣምን ኢትዮጵያ እዚ ባሕሪ ክትስእኖ ዝገበረ ትካላዊ መስርሕ የለን እዚ ብዘረጋግጽ መንገዲ እዚ ናይ ህልውና ጉዳይ ዝወሰነ ኣካል ምጽናዕ የድሊ ክብል ነቲ ልኣላውነት ኤርትራ ዝተዋሃበሉ መስርሕን መንገድን ትካላዊ ከም ዘይነበረ ናይ ውልቀ ሰባት ድሌት ከም ዝነበረን ገሊጹ ኣሎ ጉዳይ ምርካብ ኣፍ ደገ ባሕሪ ነዊሕ ግዜ ክወስድ ከም ዘይብሉ ድማ አብይ አሕመድ ይገልጽ ቀይሕ ባሕሪ ንምሳን ዝወሰደልና 30 ዓመት ንምርካብ ክወስድ የብሉን ዝብል ጽኑዕ እምነት ኣለኒ ይብል ሚኒስትር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረ መስቀል በወገኑ ኣብ ትዊተር ገጹ ነዚ ዘረባ አብይ አሕመድ መልሲ ይብሉ ኣሎ ኣቶ የማነ ንድሌት አብይ አሕመድ እንትገልጽ አብይ አሕመድ ናይ 1.58 ቢልዮን ዶላር ፕሮጀክት ካብ አዲስ አበባ ናብ ምጽዋዕ ከም ዝሓሰበ ኣብ ጣና ፎረም ዝነበረ ኣኼባ ገሊጹ እዩ እዚ ዓይነት ዕሙት ኣካይዳ ማሽናትን ክሬንን ምህላው ነቲ ዞባዊ ምርግጋዕ ዝውስኸሉ ወላ ሓደ ነገር የለን ቅድሚ ሕዚ ኩሉ ዝቕድሙ መሰረታዊ ባእታታት ኣለዉ ብላዕ ዘይበልዎስ ጽብሑ ለይበለ እዩ ነገሩ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረ መስቀል እዋናዊ መልሲ ንጉጅለ ፖቶምኪን ክብል ዝጸርሑ ብልጽግና ፓርቲ ይሂብዎሎም እምበር ከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብዚ ከንቢትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኽ ትግራይ